النكتة اذا ما ضحكتي، اذا ما ضحكتي، الك هديه كرسي جابر. ما اريد اني كرسي مال جابر، تطلع مال معوقين، شو اسوي بيها؟ ما اريد. لو تجيب لي نعال، لو يا تجيب okay. لو تجيب okay، لا تريدينه، لا تريدينه. انا عار، انا سقط، انا سقط. okay، انا سقط، اقول لك هيك. يلا، اسف. اكو واحد متزوج وعنده وليد. ليش مو طب الوليد لاقي سكرتيره يم ابوه، فراجع على امه ركض، قالها: يمه، شفت ابويا والسكرتيره بمكتبه. قالت له: ايه. كانت تقول له، فتح الدقمه مال القميص، كان تقول له: لا تكمل، لا تكمل، من يجي ابوك احكي قدامه. جي ابوه قالها: يمه، شفت بابا السكرتيره بمكتبه وفتح الدقمه مال القميص. قالت له: ايه، وش سوى؟ كان يقول له: سوى وياه مثل ما سوى جيراننا وياه. هذا طشر الحكي على الجهات الاثنين. مرتد هذا، الله يوفقك.